إنا لله وإنا إليه راجعون. صراحة مؤسف هذا الخبر هذا أيضا اللي غادي نتقاسموه معكم متابعينا الكرام. إذا نهار الخميس لقاو واحد السيد متوفي في المقهى ديالو. صراحة يعني ما عرفتش منين غادي نبدا لكم الخبر، ولكن غادي نقول لكم الخبر على حسب ما توصلنا به. السيد لقاوه واضع حد لحياته شنقا بالقهوة ديالو في شبشاون، يعني لقاو السيد أنه انهى الحياة ديالو. وهذا الخبر هذا يعني خلف واحد الجو ديال الحزن وديال السياع وديال يعني الناس ما عرفوش داك السيد كيفاش حتى دار هكاك، وكيفاش يعني على قرار انه ينهي الحياة ديالو. وان السيد يعني ما عنده لا ما مريض، ما عنده حتى شي حاجه اللي غادي تخليه انه نقولوا مثلا شي واحد كيعاني من اضطرابات نفسيه يقدر يدير هكاك ينهي الحياه ديالو شنقا. ولكن السيد ما عنده لا مرض نفسي لا والو، ووضع الحد الحياه ديالو. وصراحة يعني هذا الخبر مؤسف. ولقاوه يعني في القهوة ديالو في الشفشاون، يعني هو عنده واحد القهيوة ديالو، ولقاوه واضع الحد الحياة ديالو. متابعينا الكرام، إن الله وإنا إليه راجعون. ومن هنا نوصلوا واحد الميساج في إطار يعني حرية الرأي والتعبير، أن الإنسان واخا يكونوا عنده المشاكل اللي كانوا عنده، يعني أي مشكل ليه الحل، واي حاجه راه كتيسر. يعني الانسان ما يلقيش براسو التهلكه وعلى حساب يعني المشكل اللي عنده ولا هذه، ان اي حاجه لها الحل، اي مشكل ليه الحل. الانسان يدير يقينه بالله ويدعي الله، واكيد ان الله راه ما تيخلي حتى شي واحد. انت لهنا غنقول لكم نهايه هذا الخبر هذا، نتلاقاو في خبر اخر.